نستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. اللهم إنا نعوذ بك من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له هاديا مرشدا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم صل على حبيب قلوبنا، اللهم صل على من أرسلته رحمة للعالمين، اللهم صل على شفيعنا يوم الدين، اللهم صل وسلم وزد وبارك على محمد عليه أفضل الصلوات من رب العالمين إلى يوم الدين. نشهد أنه رسول الله حقا، نشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح للأمة وكشف الله به الغمة، فجزاه الله عنا خير ما جزى نبيا عن أمته أو رسولا عن دعوته ورسالته، عليه أفضل الصلوات من رب العالمين إلى يوم الدين. أما بعد، إخواني وأحبابي في الله، أكتر حاجة ممكن تغير حياة الإنسان تماما وتغير طاقة الإنسان وتغير عافية الإنسان في مواجهة الحياة هي معرفة الله سبحانه وتعالى. إن الإنسان يتعرف إلى الله، إن الإنسان يتصل بأسماء الله وصفاته، إن أنت تبقى دايما فاكر من هو الله. أكبر سبب للسعادة في الحياة، أكبر سبب للفرح في الحياة. كل اسم من أسماء ربنا سبب من أعظم أسباب الفرح في الحياة. اسم الله الجبار، لما نفسيتك تتكسر وتلاقي نفسك مضطر انك تمد ايدك تاخد دواء نفسي، اتكسرت من جواك، ربنا اللي يقدر يجبر كسر نفسيتك. لو قلبك اتكسر في حدث من احداث الحياة، الله اللي يقدر يجبر كسر قلبك. اسم الله القهار مش اسم بيخوفك، اسم بيفهمك ان انت لو مع الله، الله يقهر اي عدو يقف امامك في ذات الله سبحانه وتعالى. كل اسم من اسماء الله مفتاح من مفاتيح خزائن الله، مفتاح من مفاتيح السعادة، مفتاح من مفاتيح الفرج، مفتاح من مفاتيح العزيمة والمدد والقوة في مواجهة الحياة. عشان كده شوف حبيب الله محمد عليه الصلاة والسلام، شوف أحوال النبي عليه الصلاة والسلام بسبب معرفة الله. تقول السيدة عائشة: كان إذا قام وثب، كان إذا قام، لما يجي يقوم من النوم عليه الصلاة والسلام بقى مش يقعد على السرير كده شوية أو يقعد على الفراش كده شوية وبعد كده يبدأ بقى يقوم واحدة واحدة وبعد كده الدنيا شاء ويلا نقوم وخلاص. كان إذا قام وثب، فلا والله ما قالت قام. ليه؟ مفيش لحظة تضيع، لأن الوصول إلى الله عايز عمرك، الوصول إلى الله عايز ليلك ونهارك، الوصول إلى الله عايز قلبك وتركيزك. فمن أول لحظة مفيش لحظة تضيع. كان إذا قام وثب، دي أول لحظة في يوم النبي عليه الصلاة والسلام. طب آخر لحظة في يوم النبي عليه الصلاة والسلام: يا عائشة إن عيني تنام ولا ينام قلبي. أنا قلبي عايش مع أسماء الله وصفاته، قلبي عايش مع جلال الله سبحانه وتعالى، قلبي عايش مع اسم الله الملك، مالك الملك سبحانه وتعالى. انت لما تكون هتقعد مع ملك من الملوك، يا ترى هيديني ايه؟ يا ترى عطاءات ملكيه؟ هو الملك لما بيدي 1000 ولا 100,000 ولا 200,000 الملك لما بيدي عطاءات ملكيه. الملك لما بيعين تعيينات ملكيه. الملك لما بيرفع رفع ملكي. فملوك، الاتصال بالملوك بيرفعك رفع ملكي، مش بيرفعك رفع عادي، بيرفعك مسافات فلكيه في كل حاجه في حياتك. كفايه اسم الله الملك، كفاية انك تعيش مع ملكوت الله ومع ملك الله ومع عرش الله. كفاية انك انت تعيش مع اسم الله البر اللي مش هيضيع لك دعوة ومش هيضيع لك سجدة ومش هيضيع لك ركعة ومش هيضيع لك يوم، اللي هيبر عبادتك وهيبر دعائك. البر راجل البر، راجل الإحسان المنهمر، فما بالك بالخالق البر سبحانه وتعالى. عشان كده انه هو البر الرحيم.
ورد ان الامام ابو حنيفه كان يقرأها طيلة الليل سنوات طويلة. ليه؟ اسم الله البر اسم يغير حياتك كلها. النبي عليه الصلاة والسلام اول لحظة في يومه كان اذا قام وثب، واخر لحظة في يومه ولا ينام قلبي، انا قلبي موصول بالله. النبي عليه الصلاة والسلام عند الكعبة يصلي لله، يجي عقبة بن ابي معيط يخنقه فيجب النبي صلى الله عليه وسلم لركبتيه، النبي يقع يغمى عليه يغشى عليه يدخل في اغماء عليه الصلاة والسلام بسبب الخنقة بتاعت عقبة بن ابي معيط. اول ما يفوق وراه الدنيا ولعه والناس بتضرب في بعض، ما هو النبي عليه الصلاه والسلام له انصاره وله اعدائه، فالكل ماسك بيضرب في بعضه بسبب الموقف اللي عمله عقبه بن ابي معيط. النبي لم يلتفت عليه الصلاه والسلام، الله اكبر واكمل الصلاه. ليه؟ مفيش حاجه تعطلنا عنك يا رب، مفيش حاجه هتوقفنا عن الانطلاق اليك والوصول اليك يا رب. سيدة عائشه حتى مس جلدي جلده، واحد مع زوجته الحبيبه الجميله الشابه فيقول لها ذريني اتعبد لربي. لا زوجه هتعطلني عن الوصول الى الله، ولا دنيا هتعطلني عن الوصول الى الله. مالي وللدنيا ومال الدنيا ومالي، ولا ابتلاء يوم موت ولده، يوم موت السيدة رقية، يوم موت السيدة زينب، يوم موت 7 من ابناء النبي عليه الصلاة والسلام ماتوا. اللي يموت له 1 ولا 2 ولا 3 ده ظهره يتقطم، النبي مات له 7 عليه الصلاة والسلام. مفيش يوم اتعطل عن ربنا، مفيش يوم اتعطل عن قيام نصف الليل، مفيش يوم. كل ده ليه؟ كل ده عشان معرفة الله بتدي قوة في مواجهة الحياة لا يتخيلها احد ولا يتصورها احد، وايدهم بروح من روح الاتصال باسماء الله الحسنى. معرفة ربنا هي اكبر فرحة في الوجود، اعظم فرحة في الوجود انك تعرف ربنا، وانك انت قلبك يعرض دايما عليه اسماء الله الحسنى وصفاته. مش فرحة واحدة ان زوجها راجل عظيم يا ما هنا يا ما هناك، مش فرحة واحد ان ابوه الملك الفلاني ولا راجل الاعمال الملياردير الفلاني. فرحتك ان ربنا العظيم ده الجميل ده ذو الجلال والاكرام ده ملك الملوك ده هو ربك انت، هو وليك انت، هو متولي امرك انت، هو سندك انت، هو القريب المجيب منك انت. فرحتك مش لما دول يفتخروا انهم من العيله الفلانيه او دول يفتخروا ان هم عملوا كذا، انت تفتخر ان كل مريض في الوجود شوفي اللي شفاه هو ربي، وكل ضل في الوجود هدي اللي هداه هو ربي، وكل عطشان في الوجود روي اللي رواه هو ربي، وكل جائع في الوجود اطعم اللي اطعمه هو ربي، وكل مكروب في الوجود فرج عنه اللي فرج عنه هو ربي. انك انت تفرح بالله، الفرح برحمة الله سبحانه وتعالى، انك انت تفرح قد ايه ربنا رحمن رحيم. ربنا بدأ كل سورة من سور القرآن بسم الله الرحمن الرحيم، بدأ الفاتحة الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم. الرحمن لما انت تعرف يعني ايه الرحمن الرحيم، عشان كده لما انت بتقول في الفاتحة الرحمن الرحيم يقول الله اثنى علي عبدي، اول ما بتقول بعدها على طول مالك يوم الدين يقول الله فوض الي عبدي. لما عرفت رحمته قد ايه، مش فوضت له امر رزقك، مش فوضت له امر شفاء امراضك، مش فوضت له امر اللي عايزين يظلموك، ده انت فوضت له امر 50,000 سنة في اهوال يوم القيامة، فوضت له امور الاخرة. لما عرفت رحمته قد ايه، انت فضلت طول عمرك مفوض لوالدك ووالدتك اكلك وتعليمك ولبسك وشربك وسكنك وفسحتك في الاجازة ومصروفك. ليه؟ لانك انت عارف هم رحماء بيك قد ايه. الرحمة ان مش لما تطلبها اديك، الرحمة ان من غير ما تطلب انا مشغول بيك اصلا، انا بفكر لك، انا برتب لك، انا بدبر لك. انت فوضت كل حاجة في حياتك لوالدك ووالدتك لما شفت رحمتهم بيك قد ايه. طب لما تعرف الرحمن الرحيم سبحانه وتعالى رحمته في كل حاجة في حياتك، رحمته من اول لحظة في خلقك لاخر لحظة. لما خلق الله العرش سبحانه وتعالى، العرش ده اكبر مخلوق في الوجود، العرش ده مش قد المنصورة مثلا ولا قد الكرة الارضية ولا قد مجرة التبانة ولا قد 160 مليار سنة ضوئية للعلماء جابوهم بالتلسكوبات، ولا قد التلسكوبات الضوئية والالكترونية. العرش الله السماوات السبعة كلها زي خاتم اترمى في الصحراء الشرقية بالنسبة للكرسي، والكرسي موضع القدمين، فالكون كله تحت موضع قدمي الرب، والكرسي زي خاتم او غويشة اترمت في الصحراء الشرقية بالنسبة للعرش، بالنسبة لعرش الله. يبقى انت عارف يعني ايه عرش الله؟ ده اكبر مخلوق في الوجود، ده اضخم مخلوق في الوجود،
ده اعظم مخلوق في الوجود، وانت بتقول يا رب العرش العظيم. المفروض كل ذره في قلبك وكيانك وروحك ترتجف وانت بتفتكر يعني ايه العرش العظيم ورب العرش العظيم. ايه اللي بعد كده ربنا ما يقدرش يديهولك؟ لما خلق الله العرش المفروض يتكتب جمله على العرش تبقى هي شعار الملك كله، تبقى هي الشعار. يعني مثلا في المحكمه يقول لك العدل اساس الملك، هي كلمه مكتوبه في كل محكمه ورا كل قاضي ومستشار وهو بينطق وراه مكتوب العدل اساس الملك. طيب الوقت بقى العرش ده المفروض يتكتب عليه ايه؟ يا ويله اللي هيعصيني، يا ويله اللي هيتمرد عليا، يا ويله اللي هيعرض عني، او حتى يتكتب العدل اساس الملك حاجه كده. ولكن تخيل ماذا كتب الله على العرش. الله سبحانه وتعالى يكتب على عرشه رحمتي سبقت غضبي، رحمتي سبقت غضبي. المفروض انك انت بتعصي ربنا المفروض ينزل عقوبه ذنوب، تفاجئ ان بينزل رزق، تفاجئ ان بينزل بركه، تفاجئ ان بينزل هدايه. يا رب ده المفروض ينزل الغضب، رحمتي سبقت غضبي. الله سبحانه وتعالى لما خلق ادم فعطس ادم فعلمته الملائكة أن يقول الحمد لله، فقال الحمد لله، فقال الله يرحمك ربك، يرحمك الله. أول كلمة الإنسان سمعها بودنه من ربنا كانت كلمة الرحمة، ولذلك خلقهم. أول كلمة وأول معاملة ما بين الله وما بين الإنسان حينما قال الإنسان الحمد لله قال الله يرحمك الله. وهو ده أول سورة الفاتحة، أول آية في الفاتحة الحمد لله رب العالمين، الحمد طالع من العبد لله. تاني آية في الفاتحة الرحمن الرحيم، أول ما يطلع منك الحمد والثناء وتوجه القلب إلى الله بالحب والتعظيم ينزل من ربنا الرحمات تنهمر عليك على طول. انت اللي في ايدك حياتك تتملى رحمات لو انت اقبلت بقلبك على الله سبحانه وتعالى. رحمة ربنا، رحمة ربنا في كل حاجة، رحمة ربنا في جسمك. وانت قاعد دلوقتي، انت قاعد دلوقتي هادي خالص كده انت مش حاسس جسمك ده من جوه بيحصل فيه ايه، انت مش حاسس جسمك ده من جوه كمية النشاط المذهل عشان من رحمة ربنا تبقى انت قاعد هادي وساكن ومستقر. كمية الحرارة اللي بتنبعث جوه جسمك بس كل نص ساعة ذرات الاي تي بي اللي جوه ال1000 مليار خلية اللي في جسمك يكفوا ان 2 كيلو لبن يغلوا كل نص ساعة. يعني انت المفروض تغلب نفسك كده. تخيل انت ده لولا العرق كان البني ادمين ولعوا طبيا وعلميا، لولا العرق كان الانسان ولع مكانه. حتى ان العلماء تساءلوا انت جسمك مليان اكسجين والاكسجين ده هو اللي بيولع الدنيا كلها، هو الحريقه. انت مليان نار جواك وجسمك مليان كربون، ده اساس جسمك كله كربون، والكربون ده الفحم اللي بيولع اصلا. يعني انت عشان كده تساءل اكبر علماء العالم هو الانسان ما بيتحرقش وهو نايم ليه؟ هو الانسان ما بيولعش مع نفسه ليه؟ اكسجين مع كربون الاتنين في غاية النشاط والفاعلية جوه جسمك وانت قاعد ساكت كده وهادي. هذه من اعظم المعجزات الطبية ان جسم الانسان لا يشتعل. العلماء قالوا المفروض البني ادم وقعد مكانه كده يولع في مكانه. ازاي؟ اكسجين وكربون، خلاص القصة خلصت. مين اللي رحمك؟ مين اللي خلاك جسمك في قمة النشاط الداخلي وانت في قمة الاستقرار الخارجي بالمنظر ده؟ ما بين كل عضلة والدنيا ربنا حاطط لك حتة دهن كده، يسموها بيرسة او حتة دهن كده. لولا الدهن ده كان احتكاك العضلات في بعض اصلا يعمل التهابات جبارة. انت عشان تخطي خطوة واحدة برجليك لقدام 200 عضلة في جسمك بيتحركوا في كل خطوة، 200 عضلة في جسمك بيتحركوا. تخيل ال 200 عضلة دول كانوا يبقوا 200 خراج يعني بألم رهيب لو كان بس المسافات ما بين العضلات والاحتكاكات دي ما فيش بينها هذه العوازل من عند الله سبحانه وتعالى. لو قلبك ده ما فيش غشاء حواليه او رئتك ما فيش غشاء حواليها كان القلب ده يقعد يحتك باللي حواليه لحد ما يلتهب. كل نبضة من 100,000 نبضة تبقى ألم لا يطاق. كل نفس والرئة بتتسع وتتقفل كان يبقى ألم لا يطاق. مين اللي رحمك وغطلك كل حاجة جوه جسمك بحيث انك انت تبقى ما انتش حاسس؟ يعني حتى في الطب تعريف المرض يقول لك ايه هو تعريف المرض؟ اجمل تعريف للمرض في الطب يقول لك هو الاحساس بالعضو. انك انت بدأت تحس بصبعك، صبعي بيوجعني يبقى صبعك ده بقى مريض.
يا جنبي يبقى كلتك بقت مريضه، يا بطني يبقى معدتك بقت مريضه. قال لك طول ما انت مش حاسس بحاجه انت كده سليم، اول ما تحس يبقى انت كده مرض. انت مش حاسس جوه جسمك في ايه اللي بيحصل. عينيك نشاط الجبار اللي في العين، العين دي بتفتح وبتقفل في اليوم 100,000 مره. عضلات العين اللي شغاله ليل نهار دي بيقولوا المجهود اللي بتبذله في اليوم الواحد يعادل انك انت تمشي 90 كيلو متر على رجليك في اليوم الواحد. عضلات العين بس وانت قاعد تبص يمين وشمال وقدام، وانا قاعد ابص لك الوقت وعينيا تضيق وتوسع مع النور اللي داخل فيها. كميه عينيك دي بتترش وبتتبخ ميه، بس بتتغسل كده وبتترش يوميا حوالي 20,000 مره. 20,000 مرة عينيك دي بتاخد دش كده وبتتغسل يوميا بالغدد الدمعية، وتيجي المساحات بتاعت العين اللي اسمها الجفون تقع. كمية نشاط رهيب. مخك 100 تريليون اتصال، يعني 100,000 مليار اتصال في الثانية الواحدة. يعني عدد الاتصالات ما بين خلايا المخ ممكن اكتر من عدد الاتصالات ما بين البشر كلهم على وجه الارض. كبدك وانت قاعد دلوقتي بيؤدي 500 وظيفة. قلبك اللي قد قبضة الايد اللي ما يجيش 300 جرام بيضخ يوميا 8,000 لتر دم. ورئتك الغلبانة ده بترشح يوميا 8,000 لتر دم بتأكسده. وكلتك ده ايه بتفلتر دمك 36 مرة في اليوم، بتفلتر 8,000 لتر دم. انت متخيل جسمك ده كمية النشاط المهولة اللي جواه وانت ماشي؟ ما انتش مدرك قد ايه جسمك ده شغال، قد ايه كبدك ده بيقوم ب 500 وظيفة في نفس الوقت وانت قاعد كده في غاية الهدوء. جسمك بالنواة بتاعت الخلية، النواة بتاعت الخلية ده المصنع اللي بيصنع كل حاجة. انت كبدك ده من يوم ما بتتولد لحد ما بيموت، انت مش عندك كبد واحد، حوالي 200 كبد. كبدك ده بيموت ويتجدد حوالي 200 مرة. كلتك دي حوالي 300 كلى. انت بتاخد من ربنا مش كلى واحدة، انت بتاخد من ربنا من يوم ما بتتولد لحد ما تموت حوالي 300 كلى. انت بتاخد من ربنا من يوم ما بتتولد لحد ما تموت حوالي 250 جهاز هضمي، معدة وامعاء. الكلام ده كله قاعد يتجدد باستمرار. تيراندوير على طول. كل ثانية 125 مليون خلية بتموت جوه جسمك وتتولد تاني. اتولد تاني منين بقى؟ بتتكون تاني ازاي؟ قال لك الخلايا دي بروتين. طب ايه مصنع البروتين؟ قال لك النواة اللي هو النوايا جواه. قال لك طب المصنع ده بيكون كل ثانية 125 مليون خلية، كل الخلية مليون جزيء. كل ثانية جسمك ده فيه 10,000 نوع بروتين كلهم بيتصنعوا في النواة. عمرك شفت مكنة في مصنع بتطلع 10,000 منتج؟ 10,000 منتج من مكنة واحدة. النواة دي نشاط رهيب، نشاط جبار. الجسم بتاعك وانت قاعد كده ها دلوقتي انت لا تدرك كمية النشاط الداخلي الرهيبة وكمية ملايين كرات الدم الحمراء كل ثانية بتتكون جوه نخاع العظم. كل ثانية ملايين كرات الدم الحمراء. جسمك ده ضخ شغال. قلبك 100,000 نبضة في اليوم، لا يتوقف عن العمل لحظة من وانت عندك ايام في بطن الام لحد ما يبقى عندك 100 سنة و150 سنة، لا يتوقف عن العمل لحظة. كل النشاط الداخلي ده عشان انت تبقى مرتاح وانت بره، عشان تبقى انت هادي كده، عشان يبقى انت كده ايه الدنيا. جسمك ده مليان كهرباء، ما بتتكهربش ليه؟ ما فيش سلكين كهرباء بيلمسوا في بعض ويحصل لك قفله من جوه ليه؟ جسمك ده كل التقنيات الحديثه اللي وصل لها الانسان موجوده في جسمك من يوم ما ربنا خلقك. الاتصالات السلكيه والاتصالات اللاسلكيه والشفرات الكيميائيه والكهرباء جميع انواع الاتصالات على وجه الارض موجوده جوه جسمك. لا تدري كم الرحمات التي وضعها الله بداخلك. رحمة الله جوه جسمك، رحمة الله حواليك بقى، رحمة الله في الكون من حواليك، رحمة ربنا. لو كانت الشمس اقرب شوية كان زماننا غلينا، كان زمان دماغنا دي. طب لو كانت الشمس ابعد شوية كان ده الديب فريزر، كنا قعدنا وعشنا جوه ثلاجة. طب لو كان الغلاف الجوي لو كانت الجاذبية اقل شوية كان الاكسجين طلع لفوق، كنا نطينا عشان نشم الهواء. طب لو كانت الجاذبية اتقل شوية الاكسجين كان رصب لتحت، كنا وطينا زي الانعام عشان نشم الهواء. تخيل كل حاجة حواليك مترتبة عشان تبقى انت قاعد مرتاح في قمة الراحة، في قمة الرفاهية. ربنا رحمك، ربنا غرقك رحمات.
ويجي واحد يقول لك انا يائس، انا محبط، انا حزين، انا مهموم، انا عايز انتحر، انت مش حاسس ربنا رحمك قد ايه؟ انت اصلا عندي مشكله، المشكله الفلانيه ربنا ما حلهاليش ليه؟ حللك ايه؟ زي اللي يقول لك طب انت بتقول رحمه ربنا والابتلاء والمصايب اللي في الدنيا والمشاكل. يا عم مشاكل مين يا عم؟ دنيا ايه اللي انت بتتكلم عنها؟ تعال حط الدنيا وتعال حط الاخره وشوف الاول، اوزن الحساب وبعد كده اتكلم عن الابتلاء، عشان تعرف سيدنا ايوب ليه في الاخر قال مسني الضر، اشد ابتلاء على وجه الارض، في الاخر قال مسني اشد ابتلاء. اولاده كلهم ماتوا، فلوسه كلها اتحرقت، ارضه كلها راحت، جسمه كله اصيب وابتلي، بقى عاجز، بقى ما يقدرش يدخل الخلاء غير وهو متسند 18 سنه، كل الناس هربت منه ورفضته واتكلمت عليه الصلاه والسلام، وفي الاخر بيقول مسني ليه؟ اما تفهم القضيه. يعني اتنين ماشيين، واحد ماشي على رجليه والدنيا حر وعرقان ومتبهدل وتعبان، ولكن هو رايح لقصر منيف مليان كل انواع النعيم والملذات، وواحد تاني راكب عربيه سي 180 ومشغل التكييف والازاز مشبر والدنيا جوه روقان الروقان، ولكن واخدينه عشان يتشنق في حبل اعدام، هيتشنق في نهايه الطريق اللي هو ماشي فيه ده. فهي دي القضيه، قضيه انت بتبص لواحد بيعصي ربنا او بيكفر بالله، هو مستريح ليه وانا تعبان ليه؟ اما يكفيك ان يكون نهايه تعبك والجنه، نهايه تعبك. عشان كده النبي عليه الصلاه والسلام يقول الدنيا سجن المؤمن وجنه الكافر، سجن المؤمن وجنه الكافر. احد علماء المسلمين الامام الرازي راح لواحد يهودي غلبان بقى ايام عز الاسلام، فبيقول له نبيكم يقول عليه الصلاه والسلام الدنيا سجن المؤمن وجنه الكافر. جنه الكافر مين؟ ده انا مش لاقي اكل. وسجن مؤمن مين؟ ده انت باشا، ده انت الدنيا كلها بين ايديك، فين السجن ده؟ فقال ما ينتظرني من النعيم ان مت على الاسلام بالمقارنه بما انا فيه فما انا فيه سجن. لو انا فكرت في المثالين وما ينتظرك من العذاب ان مت على الكفر بالله بالمقارنه بما انت فيه فما انت فيه جنه. الدنيا سجن المؤمن وجنه الكافر. لازم المقياس ده الاول يتحقق، لازم المقياس ده الاول يتحرر. انت الرحم بتاعك 75 سم، رحم الام 75 سم مكعب، وان كان طبعا بيتمدد تمدد مرعب في الحمل. الجنين وهو جوه الرحم ده، الجنين وهو في هذه المرحله جوه الرحم، هو قاعد مرتاح جدا وقاعد باشا وقاعد فاكر ان الدنيا كلها، يعني الدنيا كلها في ايديه. لما يخرج بقى ويكبر يقولوا له ترجع رحم الام تاني، يقول لهم ارجع فين؟ ارجع للخنقه والحبسه والكتمه والموت ده ازاي؟ ما اقدرش ارجع. انما هو موجود في الاول كان متهيأله ان ده كل حاجه. هي دي الدنيا بالظبط، انت متهيألك ان الدنيا دي كل حاجه. فاذا عاينت الاخره ورأيتها، واسم الله الرحمن الرحيم يخليك اصلا تفرح بالموت وتحب الموت، لانك انت رايح للرحمن الرحيم. اذا كانت دي رحماته في الدنيا في دار العصيان، فما هي رحماته في دار البر؟ فما هي رحماته بعد الموت سبحانه وتعالى؟ النبي صلى الله عليه وسلم يقول إن الله خلق الرحمة يوم خلق السماوات والأرض 100 جزء. خد بالك، الرحمة نوعين، في رحمة ذاتية، رحمة ذات الله دي لا حدود لها، دي لا 100 جزء ولا مليار جزء ولا، دي رحمة ذات الله. وفي رحمة مخلوقة، هي دي بقى اللي النبي عليه الصلاة والسلام بيتكلم عنها. زي ما نتكلم عن خزائن الله كده، خزائن ربنا مليانه. تخيل خزائن بيل جيتس وخزائن اغلى 100 ملياردير في العالم جواها ايه؟ امال خزائن ربنا فيها ايه؟ كل مجوهرات الملكات والاميرات من خزائن ربنا، كل فلوس البنوك المركزيه في الدول من خزائن ربنا، كل فلوس البورصات والاسهم والبنوك من خزائن ربنا، فانت خزائن ربنا. ده الغنى المخلوق، ده الغنى الذاتي ده حاجه تانيه، ده الغنى المخلوق اللي هو لا شيء بالنسبه للغنى الذاتي. فالنبي هنا بيتكلم عن الرحمه المخلوقه عليه الصلاه والسلام. خلق الله الرحمه يوم خلق السماوات والارض 100 جزء، كل جزء انطباق ما بين السماء والارض، كل جزء زي ما بين السماء والارض كده. فانزل في الارض جزءا واحدا. ال100 جزء ده نزل في الكره الارضيه 1% منه. ويوم القيامه 99 جزءا. يعني تخيل انت بقى ال1% ده من الرحمة المخلوقة نزل الارض بقى لها ملايين السنين. الارض دي قسمها بقى على كل عصور الارض ملايين السنين، قسم ال1% دي، يبقى العصر بتاعنا ده نصيبنا من ال1% قد ايه؟ حاجة بسيطة قوي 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 قوي. وبعد كده بقى العصر ده قسم بقى الحسنتوفة اللي من ال1% على
ال7 مليار بني ادم والجن وال20 مليون نوع كائن حي والقطط والحيوانات، ودي كلها مليانه رحمه هي كمان. وبعد كده تعالى بقى قسمها، شوف قلب الام بقى اللي بتخلع القرنيه بتاعتها عشان تزرعها لحد من عيالها عشان هو يشوف وهي تعيش عاميه ما بقي لها من العمر. شوف بقى قلوب الامهات بقى وقلوب الاباء وقلوب الدكاتره اللي بيجروا على المرضى يغيثوهم في مستشفيات الطوارئ، وقلوب كل اللي عملوا الجمعيات الخيريه ومنظمات الاغاثه، وقلوب الانبياء والرسل 124,000 نبي ورسول بكل ما كان فيها من رحمه، وقلوب كل داعيه مشفق على الناس ان ينقذوا في الدنيا والاخره، وكل انواع الرحمات اللي في كل ده ايه؟ انت متخيل كل ده نصيبنا من ده من سنتوفه من 1% من رحمه الله المخلوقه. امال يوم القيامه الرحمه يبقى شكلها ايه؟ امال ال99 جزء؟ عشان كده الاشد من الغفله عن عذاب الله الغفله عن رحمه الله. الاشد من ان الانسان يبقى غافل عن ربنا ممكن يعمل فيه ايه لو عصاه، ان الانسان يبقى غافل ربنا ممكن يعمل له ايه لو اطاعه، ربنا ممكن يغير له ايه لو اقبل عليه، ربنا ممكن يديله ايه لو وقف على بابه، ربنا ممكن يمنحه ايه ويمده بايه لو اخلص له في الدعاء والذكر. دي اشد نوع من انواع الغفله، الغفله عن رحمه الله، الغفله عن عطاء الله، الغفله عن كرم الله سبحانه وتعالى. كل حاجه الجنه رحمه من رحمات ربنا. لما اثر من اثار بني اسرائيل، لما واحد ياتي ليدخل الجنه يوم القيامه فيقول الله ادخلوا، عبد ربنا 500 سنه، فيقول الله للملائكه ادخلوا عبدي الجنه برحمتي، فتخبط كلمه برحمتي دي في ودنه فيقول لا يا رب ادخلني الجنه بعملي، ده انا اشتغلت 500 سنه، ده انا قطعت سجاجيد صلاه 500 سنه قاعد اصلي لك واصوم لك واعبدك واعتكف ورمضان وتراويح وتهجد وختمات قران، يا رب بعملي، يا رب ادخلني الجنه بعملي. فيقول الله للملائكه زنوا نعمه البصر امام ال500 سنه عباده اللي عبدها لي، فترجح نعمه البصر على كل ال500 سنه عباده. فيقول الله ادخلوا عبدي النار بعدلي، فيقول رحمتك يا رب، رحمتك يا رب. ساعتها يعرف ان مفيش حد اصلا هيدخل الجنه غير برحمه الله سبحانه وتعالى، وليس بالعمل وليس بالعدل وليس. لو الميزان هو نهايه يوم القيامه كانت بقت مصيبه، لان الميزان انت هتعرف حقيقه وزنك عند ربنا. الميزان هو معامله الله بالعدل، اما في العرض على الله فمعامله الله بالفضل. اني سترتها عليك في الدنيا وانا اغفرها لك اليوم. مفيش الكلام ده على الميزان. الميزان انت بتتوزن بحق وحقيقي. عينيك توزن ايه؟ بصيت لحرام ولا بصيت للمصحف؟ ودنك توزن ايه؟ سمعت كليبات واغاني ولا سمعت قران؟ لسانك يوزن ايه؟ ذكرت الله ولا اختبت ونميت؟ رجلك توزن ايه؟ مشيت للقهوه والكافيه ولا مشيت للمسجد ودروس الدين؟ كل قلبك يوزن ايه؟ شبهات وشكوك وخواطر الحاديه ولا يقين وايمان واخبات وانابه وتعظيم واجلال لله؟ انت هتعرف حقيقه وزنك بالظبط. صحيفتك تجسد الاعمال، حسنات وسيئات وتعرف وزن. فلو كان الميزان نهايه يوم القيامه كانت بقت مصيبه، لان الميزان هو الحساب بالعدل، ولكن بعدها في حاجه اسمها العرض على الله للحساب بالفضل، ولكن ربنا يرحمه سبحانه وتعالى. عشان كده هي دي بقى. فاذا قال العبد مالك يوم الدين قال الله فوض الي عبدي. اللي يعرف رحمه ربنا يفوض له كل اموره في الدنيا والاخره، يفوض له كل شيء في الدنيا والاخره. رحمه ربنا في كل حاجه حواليك. اتكلمنا عن رحمه ربنا في بدايه الكون لما اول كلمه سمعتها يرحمك الله. رحمه ربنا في الابتلاء ده فرامل ربانيه. لولا الابتلاء 3/4 اللي قاعدين قدامي الوقت والله ما كانوا دخلوا جامع، والله ولنا كان زماني على هذا المنبر اصلا. لولا الابتلاءات التي قادنا الله بها اليه، والتي ايقظنا الله بها من الغفلات، والتي اغاثنا الله بها من الانحرافات، والتي اتى الله بها بقلوبنا على بابه. لولا الابتلاء والمرض والمشاكل والمشكله اللي عندك في البيت والمشكله، لولا الابتلاء 90% من اللي قاعدين في الجامعه ولا كانوا دخلوها اصلا. فالابتلاء ده رحمه. نص اهل الجنه مش داخلينها غير بسبب الابتلاءات. الابتلاء ده رحمه من ربنا سبحانه وتعالى. وفي النهايه ايه هي الدنيا اصلا؟ ده في شجره واحده في الجنه يسير الراكب تحتها 100 سنه، 100 سنه لا يقطع ظلها، لا يقطعها. كجنه عرضها السماوات والارض
يقول لك انا عشان كده سيدنا ايوب بيقول مسني الضر، مسني الضر. ما تقيس الاول الدنيا من الاخره، مش بس شوف حكمه الابتلاء ايه هي الدنيا دي اصلا بالنسبه للاخره حتى تحدث يعني سوء ظن في قلبك تجاه الله سبحانه وتعالى. انت عارف ربنا عدلك ايه في الجنه؟ دنيا ايه؟ دنيا ايه اللي انت بتتكلم عنها الاول؟ وبعد كده تعالى شوف كمان حكمه الابتلاء فتعرف كم رحمه الله سبحانه وتعالى. رحمه ربنا عند الموت، لو الملائكه بتيجي الاول بيض الوجوه كأن وجوههم الشمس، وبعد كده يجي ملك الموت يجلس عند راسك فيقول ايتها الروح الطيبه اخرجي الى رب راض غير غضبان. العلماء قالوا لو ملك الموت كان جه الاول يعني كان الواحد مات متجعزه، هو كده كده ميت. لو ملك الموت كان هو اللي جه الاول. فقال لك ليه الملائكه بتيجي الاول؟ قال لك ليطمئن العبد الاول لما يلاقي المنظر الجميل ده وبيض الوجوه ووجوههم الشمس ويجلسون يوم يستبشر. فلما يجي ملك الموت يعرف ان الموت ده هو القنطره اللي بينه وبين اعظم رحمات الله، يوم يطمن. قال لك انما لو كان ملك الموت جه الاول كان الموت ده بقى فزع رهيب، كان الموت ده بقى رعب رهيب. انما ربنا يطمنك الاول تتنزل عليهم الملائكه الا تخافوا ولا تحزنوا وابشروا بالجنه نحن اولياؤكم في الحياه الدنيا وفي الاخره. وبعد كده يجي ملك الموت تقوم ما تتجعزش عند الموت، ما تفزعش عند الموت ان كنت مؤمنا موقنا بالله سبحانه وتعالى. فحتى عند الموت رحمه، حتى في القبر لما يفسح ليك مد بصرك، لما يفتح باب الى الجنه رحمه. يوم القيامه ال99 جزء من رحمه ربنا دول، تخيل انت كده الدنيا دي كلها جزء، يعني امي دي جزء، امال ربنا يعمل معاه ايه؟ عشان كده احد السلف قال لو كان حسابي بيد امي وابي لاخترت ان يكون بيد الله فان الله ارحم بي من امي وابي. يعني الكلام ده وعاظ بقى وناس قاعده توعظ وخلاص، مش وعاظ، ده حديث النبي عليه الصلاه والسلام في صحيح مسلم والبخاري. حديث النبي في البخاري ومسلم لما المراه اللي في السبي تاه ابنها منها قعدت تدور عليه بجنون، فلما لقته جرت وحطته في حضنها وقعدت تحضنه وتبوسه وتعيط وتبكي لقت ابنها. فالنبي عليه الصلاه والسلام ما سابش المشهد، قال لهم اترون هذه طارحه ولدها في النار؟ يعني تتخيلوا كده يا ابو بكر ويا عمر ان ممكن الست دي تقوم ولعه الفرن بتاع البوتاجاز كده وبدل ما تحط صينيه فراخ جواها تقوم راميه ابنها جواها وقافله عليه الفرن؟ مش ممكن يا رسول الله، مستحيل. فقال لله ارحم بعبده من هذه بولدها. ربنا رحمته. الحديث ده يعني ممكن ايه، يعني لو الانسان بس مش عارف باقي الاحاديث بتاعه الترهيب، الحديث ده اصلا ممكن يخليه يعني عايش سعيد كده لوحده. بس لله ارحم بعبده من هذه بولدها وكذلك الله لا يلقي حبيبه في النار. فده يوم القيامه. عشان كده النبي عليه الصلاه والسلام قال ما من احد منكم يدخل الجنه بعمله. قالوا ولا انت يا رسول الله؟ يلي ليل نهار عباده وقيام نصف الليل و130 غزوه وسريه في 9 سنين في المدينه جهاد، وموتت نفسك في العباده وفي الدعوه وفي التربيه وفي الجهاد وفي اداره الدوله وفي بناء الكوادر التربويه والعلميه والاداريه اللي هتشيل الدين من بعدك، وموتت نفسك في مواجهه اليهود والمنافقين وابو جهل وابو لهب، ولا انت يا رسول الله؟ قال ولا انا الا ان يتغمدني الله برحمته. ان ربنا سبحانه وتعالى زي ما السيف يتحط في الغمد كده يتغمر، لو ربنا غمرني وغمر كل عضو من اعضاء جسمي في رحمته ساعتها ممكن ادخل الجنه. اما بدون رحمه الله فلا نعيم في دنيا ولا نعيم في اخره. الفرح بالله سبحانه وتعالى، الفرح برحمته الواسعه، رحمته في الكون، رحمته في جسمك، رحمته في القدر. لو كان ربنا عرفك انت هتموت امتى، لو كان ربنا عرفك انت هتموت ازاي، كنت انت عرفت تعيش اصلا؟ كنت انت عرفت الام والاب مين اللي ملأ قلب اللي حواليك حب ليك اصلا وانت لسه طفل مولود و100 ايد بتشيلك واسبوع واعملوا له؟ مين اللي فرح الناس فيك؟ مين اللي خلاك مصدر فرحه في قلوب ناس كتير قوي من اللي حواليك؟ مين اللي قال ملأ القلوب اللي حواليك؟ رحمه ربنا في الشريعه الاسلاميه. لما غابت الحدود الشديده، اقطع اتسرق وامر. طب لما غابت الحدود، اللي ارحم الحدود ولا اللي ذبح واحد في عز النهار في اسكندريه وفصل رقبته عن جسمه قدام اولاده وقدام اهله والصوره في الجرايد وعلى النت ولا حد قدر ينطق معاه في حاجه؟ نقول لا شد بقى الحدود ولا اللي جابت جوزها قعدت تطعنه بالسكينه ذبحته وموتته وقطعته وحفرت تحت السرير ودفنته وردمت عليه والسرير اللي فوق جثته كل يوم بتجامع فيه عاشقها من الزنا؟ الا شد الحدود ولا ده؟ اللي شد الحدود
ولا اللي سرق طفلة واغتصبها وبعد كده ذبحها وخد اعضائها باعها ورمى الجزء اللي باقي من جسمها في الزبالة، اللي شد الحدود ولا ده؟ رحمة الله في الشريعة، رحمة الله في شرع الله الذي لما غاب ولما غابت حدوده بقيت تحس ان اللي بيجرموا مجانين. هو بالنسبة له كل اللي انت بترضعه ده مش راضع بيه. الله هو الذي يعلم ما الذي يرضع وازع الاجرام عند طائفة من البشر انت ممكن تكون مش منها، بس انت مش حاسس بيها وما انتش فاهمها وما انتش عارف هي بتفكر ازاي. من الذي يعني من الارحم بخلقه؟ من الارحم بالناس؟ هل الله سبحانه وتعالى ام البشر؟ رحمة ربنا في كل شيء، في الدنيا وفي الاخرة وفي الموت وفي القبر وفي الجنة. الفرح بالله والفرح باسماء الله سبحانه وتعالى هو اعظم سمات المؤمن الموقن بالله. اقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم. الحمد لله وكفى، وصلاة وسلاما على عباده الذين اصطفى. اللهم لك الحمد كله ولك الملك كله وبيدك الخير كله وإليك يرجع الأمر كله. لبيك يا ربنا وسعديك، والخير كل الخير في يديك، والشر ليس إليك، والشر ليس إليك. أنا بك وإليك تباركت وتعاليت، نستغفرك ونتوب إليك. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، غير مكفي ولا مكفور ولا مودع ولا مستغنى عنه ربنا. اللهم أطعمت وسقيت وأغنيت وأقنيت وهديت واجتبيت، فلك الحمد على ما أعطيت. اللهم صل وسلم وزد وبارك على حبيب قلوبنا وطبيب قلوبنا وشفيعنا يوم العرض عليك محمد صلى الله عليه وسلم. إخواني وأحبابي في الله، الفرحة هي سمت الإنسان اللي عارف ربنا. يا فرحة كل فقير بالله، يا فرحة كل يتيم بالله، يا فرحة كل مظلوم بالله، يا فرحة كل مبتلى بالله. من وجد الله مهما فقد وجد السعادة. الإنسان اللي عارف ربنا، أو الإنسان اللي الابتلاء قاده إلى معرفة ربنا، بيفرح بالابتلاء لأنه كان السبب إنه عارف ربنا. عارف من هو الله؟ غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول. غافر الذنب، واحد بيسرق منك المحفظة وانت واقف اتوبيس، فانت مش بس يعني هو صعب عليك، ده انت سايبه عشان لو انت اتكلمت ممكن اللي حواليك يعرفوا ان هو حرامي. وبعد كده بعد ما اطمنت ان هو سرق المحفظة بدأت تستر اثار رجليه عشان لو حد اكتشف ان هو حرامي ما حدش يعرف يوصل له. هي دي المغفرة اصلا، هو ده المعنى اللغوي للمغفرة، ان انت بتعصيه هو وبيستر عليك وبيستر على اثار جريمتك وبيحميك من المعصية اللي انت بتعصي بيها وبيحميك من شر نفسك. ومش بس كده، وقابل التوب. التوب جمع التوبة، يعني لو عصيت ربنا ووقعت وبعد كده قمت ووقعت وقمت 1000 مرة وكل مرة ترجع والتوب يقبل توبتك. طب انا كده مش بستهزأ بربنا؟ لا، مش بتستهزأ بربنا. كل ما تقع قوم. قابل، هو يا عم قابل، يعني ربنا سماه قابل التوب، هو هيقبل، هو قابل منك انك كل ما تقع قوم بس وارجع له. بس اهم حاجه وقعت قوم وارجع. انا مكسوف ارجع، مكسوف اصلي ازاي وانا لسه عامل مصيبه؟ قوم بس وصلي. يا عم استغفر ازاي؟ انا عارف ان انا هقع تاني. قوم بس واستغفر. هو قابل التوب، بس في نفس الوقت شديد العقاب. العقاب اتسمى عقاب لانه يعقب المعصيه، في ديلها على طول. الحاجه الوحشه بقى جايه في ديل الايه؟ جايه في ديل اللذه والشهوه الحرام. فخد بالك بقى لو ما تبتش شديد العقاب. طب لو تبت ذي الطول الذي يطول بانعامه كل احتياج لك في الحياه. يقول لك ده طويله يا عم، ده طايله، ده يا عم ذي الطول الذي ان اسبغ عليك نعمه ادهش الخلق اجمعين. ذي الطول بيرغبك. يا رب انت بتقول ذي الطول في القرآن في آية قابل التوب وغفر الذنب للعصاة، امال يا رب الطائعين؟ اذا كانت دي رحمتك بالعاصي تبسط يدك بالليل ليتوب مسيء النهار، فماذا تفعل لمطيع النهار؟ فماذا تفعل لذاكر النهار؟ فما إذا كنت تبسط يدك بالنهار ليتوب مسيء الليل، فماذا تفعل لقائم الليل؟ فماذا تفعل لعابد الليل؟ إذا كانت دي رحمة ربنا بالعاصي، أمال رحمة ربنا بالطائع؟ أمال رحمة ربنا بالمقبل على الله سبحانه وتعالى؟ إنك تفرح إن ربنا هو السلام اللي يقدر يعيشك في سلام. اللهم أنت السلام ومنك السلام، اللي يقدر يعيشك في سلام ويموتك في سلام. إنك تفرح
ان ربنا هو المؤمن اللي انت امن في العلاقه بيه طول ما انت عايش. مش هتصحى الصبح تلاقي الكلام اتغير، ولا تلاقي المعامله اتغيرت زي معاملتك مع اي بشر. انا رجعت في كلامي، ربنا ما بيرجعش في كلامه. ربنا اللي وعدك بيه كلام ان ربي على صراط مستقيم. ربنا على صراط مستقيم في معاملته ليك. انت على صراط مستقيم في معاملتك ليه؟ انك انت تفرح ان ربك سبحانه وتعالى هو الجبار اللي يقدر يجبر كسرك. ولا حد يقدر يجبر كسر قلبك ولا نفسيتك غير ربنا، ولا حد يقدر يجبرك في الدنيا غير ربنا. انك تفرح ان ربنا الرشيد الحكيم. لما تشوف خطة ربنا في الجسم، خطة ربنا في الغدد اللعابية، خطة ربنا في الغدد الصماء وتوزيعها، خطة ربنا في تظبيط السكر في جسمك، في تظبيط القلوية والحموضة بتاعت الدم، خطة ربنا في تظبيط نسبة المية في جسمك، في تظبيط الضغط بتاعك، خطة ربنا في إدارة وتدبير أمور جسمك. تقول يا رب، يا رب انا بسلم لك خطتي في اداره حياتي، دير لي حياتي يا رب، دبر لي امري يا رب. لما تشوف لما اتصالك بالله الحكيم، الحكيم اللي ما فيش ذره في الكون ما بيحكمهاش، ما فيش. البنت اللي ماشيه بشعرها في الشارع، هو انت محكومه بقانون الجاذبيه، ومحكومه بقوانين الطاقه والحراره، وانت محكومه ب1000 قانون. اشمعنى شعرك اللي مش عايزاه يتحكم بالله الحاكم الذي يغير شرع الله؟ انت الشمس محكومه بقوانين الفيزياء والكيمياء، القمر محكوم بقوانين الجاذبيه والروابط، الغلاف الجوي ما فيش ذره في الكون مش محكومه بقوانين الله الحكيم الذي حكم كل ذره في الكون. لماذا ان الحكم الا لله؟ الشاب اللي بيعصي ربنا، ربنا له الحكم عليك في حياتك. البنت اللي مش راضيه تستسلم لحكم الله في الحجاب، الحاكم اللي مش راضي يستسلم لحكم الله في تطبيق الشريعه في القانون، الانسان اللي مش راضي، ان الحكم الا لله. اما تعيش مع اسماء الله كلها، الله المعطي انت مستني عطاءات ملكيه من الله، الله الرحمن انت مستني امداد عظيم من الله، الله الكريم ربنا لما بيدي. لو كان ربنا انت كلتك مش محتاج غير نص كلى بس، ربنا اداك 2 مليون فلتر ترشيح ليه؟ الكلى فيها 1,000,000 فلتر ترشيح، انت محتاج نص مليون. انت ليه خدت 4 اضعاف الرئه؟ كان ممكن تاخد رئه واحده وكانت تكفيك قوي. لما بيدي لما بيدي بيكرم، لما بيدي بيفيض وبيتجلى بكرمه على اوليائه سبحانه وتعالى. يا اخواني واحبابي في الله، معرفه ربنا المفروض تغير حياتنا. زي النبي عليه الصلاه والسلام لما خنقوه عند الكعبه فقام ولم يلتفت. مفيش وقت، انا جاي الدنيا دي عشان اوصل لك يا رب، ما عنديش وقت. النبي عليه الصلاه والسلام لما عقبه رمى عليه سلك جزور ثبت ساجدا، فضل ساعه ساعتين ساجد والدنيا مقلوبه، والسيده فاطمه تيجي تشيل سلك جزور من على ظهره، والصحابه مش قادرين يعملوا حاجه، وعقبه يجري يروح مذبح يجيب سلك جزور والنبي ساجد. انا مش يا عم يرموا ما يرموش، انا مكمل. انا يا رب مش هقطع حاجه في الكعبه. قالوا له لو نزلت هنضربك، يتعرضوا له بالضرب مره، يتعرضوا له وهو مصمم لورد العباده بتاعي. هو ده الجسر اللي هوصل منه لربنا. مفيش حد هيعطلني عن ربنا. ستاير البيت، ستاير حلوه كده السيده عائشه تركبها، يلاقي نفسه في الصلاه كده عليه الصلاه والسلام، يعني ايه الستاير شغلته سنه، يقول لها اميطي عنك كرامك هذا، شيلي مش حاجتنا دي، مالي وللدنيا ومالي للدنيا ومالي، ذريني اتعبد لربي. مفيش حاجه تعطلني عن ربنا، لا ابتلاء يعطلني عنه ولا اي حاجه تعطلني عنه. انا منطلق، انا جاي الدنيا دي عشان اوصل له، انا جاي الدنيا دي عشان اعرفه، انا جاي الدنيا دي عشان اعبده، انا جاي الدنيا دي عشان عمري كله يبقى عشانه. اخواني واحبابي في الله، ما اجمل الحياه وما اعظم فرح الانسان الذي يعرف الله. يا فرحه قلوب المؤمنين يا رب، يا فرحه قلب كل مريض وكل مبتلى يا رب، يا فرحه قلب كل مكسور وكل مسكين يا رب، يا فرحه قلوب المؤمنين الموقنين الصديقين يا رب. الانسان لما ابن القيم شاف ابن تيميه في الرؤيا بعد موته فقال له انا مذهبي التوكل على الله، فقال له ابن تيميه اما انا فمذهبي الفرح بالله. ان انا عايش فرحان بربنا سبحانه وتعالى، عايز رحمه ربنا تنالك. شوف بقى يعني الرحم، شوف ارحامك، على قد ما هتوصل ارحامك على قد ما رحمه ربنا هتنالك. الناس اللي مقاطعين ارحامهم في رمضان، عزمت قرايبك مره على الفطار، اتصلت بقرايبك في رمضان، باركت لهم ولا عيدت عليهم ولا سلمت عليهم ولا كلفت نفسك تزور حد منهم؟ ما اما ترضين ان اصل من وصلك. الرحمن بيقول للرحم انا هوصل اللي هيوصلك وهقطع اللي هيقطعك، هقطع عنه عطائي وخيري. اما ترضين ان اصل من وصلك.
وصلت رحمك في رمضان، ولا هي مكالمتين بتوع اول يوم العيد الصغير واول يوم العيد الكبير وخلاص؟ اتصلت بقرايبك في رمضان؟ وصلتهم؟ اتصلت بولاد عمتك وولاد خالتك وكل بقى من لك من الاقارب؟ هل اتصلت بهم ليصلك الرحمن برحماته سبحانه وتعالى؟ اللهم ارحمنا فإنك بنا راحم، اللهم ارحمنا فإنك بنا راحم، ولا تعذبنا فأنت علينا قادر. اللهم اهدنا سبل السلام، اللهم اخرجنا من الظلمات إلى النور، اللهم تولى أمرنا، أنت ولينا في الدنيا والآخرة يا أرحم الراحمين، يا رب العرش العظيم، يا رب العالمين، يا سلام يا مؤمن يا مهيمن، يا مالك الملك يا ملك الملوك، يا حكيم يا رشيد، يا جبار، يا أرحم الراحمين. اللهم اجبر كسرنا، اللهم اجبر كسرنا، اللهم اجبر ضعفنا، اللهم اجبر نقصنا، اللهم أيدنا بروح منك، اللهم أمدنا بمدد من عندك، اللهم استخرج منا بلطفك ورفقك ما يرضيك عنا، اللهم أقمنا على مرادك منا، اللهم قو في رضاك عزمنا. رب زدنا علما، رب زدنا فهما، رب زدنا عزما، رب زدنا إيمانا ويقينا. اللهم لا تجعل في قلوبنا إلاك، ولا تجعل همنا إلا رضاك، ولا تجعل توكلنا إلا عليك، ولا تجعل رغبتنا إلا إليك. يا مالك الملك وحدك، يا من بيدك الأمر وحدك، يا رب العالمين، يا رب المشارق والمغارب، يا رب العرش العظيم. اللهم صلنا إليك، اللهم صلنا إليك، اللهم خذ بنواصينا إليك أخذ الكرام عليك يا أرحم الراحمين، يا أكرم من أعطى، يا أرحم من سئل، يا أجود من أعطى. اللهم زدنا ولا تنقصنا، اللهم زدنا ولا تنقصنا، اللهم أكرمنا ولا تهنا، اللهم أعطنا ولا تحرمنا، اللهم آثرنا ولا تؤثر علينا. يا أملنا الوحيد ويا ركننا الشديد، يا رجاء قلوبنا، يا لهفة قلوب المؤمنين، يا رجاء قلوب الموقنين، يا فرحة قلوب الصديقين، يا أرحم الراحمين. اللهم أحيي قلوبنا بمعرفتك، اللهم أحيي قلوبنا بمعرفتك. اللهم أضئ قلوبنا بنور القرآن، واشرح صدورنا بنور القرآن، وزك نفوسنا بنور القرآن. اللهم أيدنا بروح منك، اللهم اهدنا وسددنا، اللهم ألهمنا رشدنا وأعذنا من شر أنفسنا. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. وأنت المستعان وعليك البلاغ، ولا حول ولا قوة إلا بك. اللهم إنا نسألك من كل خير خزائنه بيدك، ونعوذ بك من كل شر خزائنه بيدك. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. يا رب رمضان بارك لنا في رمضان، بارك لنا في أيامه ولياليه. اللهم ما أنزلته على عبادك الصالحين المؤمنين الموقنين في شهر رمضان في ليله ونهاره من فتوحات ونفحات وعطاءات، فاجعل لنا منها أعظم حظ ونصيب يا رب. يا رب لا تجعلنا من المحرومين، اجعلنا من الفائزين بليلة القدر هذا العام. اعتق رقابنا من النار، اعتق رقابنا من النار. اعف عنا واغفر لنا وارحمنا يا رجاء قلوبنا، ويا لهفة نفوسنا، ويا املنا الوحيد، ويا ركننا الشديد. تولى امرنا يا رب العرش العظيم، تولى امرنا يا رب العرش العظيم، تولى امرنا يا رب العرش العظيم. اللهم لا تحرمنا من خير ما عندك بسوء ما عندنا، اللهم لا تحرمنا من خير جودك وكرمك وعطائك وهباتك ونفحاتك بمعاصينا وذنوبنا وسيئاتنا، إنك أرحم الراحمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.